بس وراها تعب، وفيها أبواب شكلها بسيط بس وراها راحة أبدية. ازاي تفرقي؟ الباب اللي من الناس بيعتمد على واسطة، الباب اللي من نفسك بيعتمد على مجهودك، ولكن الباب اللي من ربنا بيعتمد على نعمته، والنعمة مش محتاجة غير قلب بس يصدق ويسلم. فاكرة لما بطرس كان في السجن ومحبوس والناس كانت بتصلي له، وإذ فجأة ملاك ربنا دخل عليه وقيوده وقعت والباب اتفتح لوحده؟ مش بس كده، ده خرج من الشارع الأول والتاني وباب المدينة نفسه اتفتح اوتوماتيك كده قدامه لوحده. ليه؟ لأن الصلاة فتحت أبواب من حديد، لأن إيمان الناس كان أقوى من أقفال الأرض. صلي له من كل قلبك وقولي له يا ربي، لكل قلب بيخبط افتح، ولكل عين بتدمع امسح، ولكل نفس تعبانة ريحها. يا رب افتح لنا الباب من عندك، مش اللي احنا عايزينه ولكن اللي انت شايفه خير لينا، وخلينا نصدق يا رب دايما انك انت بتفكر فينا. لو الكلام ده دخل قلبك او قلبك ابعتوه لحد بتحبوه وقولوا له ربنا لسه بيشتغل على الباب اللي انت مستنيه. وسيبوا لي في كومنتات ايه اكتر باب نفسكوا ربنا يفتحه لينا وليكوا، وكل واحد يقول من قلبه امين امين. اكتبوا لي في التعليقات امين، ربنا يتمجد ويفتح لنا كل الابواب يا رب. لو حاسس ان الدنيا كلها ضدك وانت بتخبط في ابواب ما بتتفتحش، اعرف ان ربنا مش ناسيك، هو بس بيرتب لك افضل مما تتخيل. يمكن تعبت ومش شايف النور، ولكن النور جواك، وأبواب رحمة ربنا قدامك مفتوحة. خد خطوة النهاردة وغير نظرتك للأبواب المغلقة، ما تبصش ليها كعقبة ولكن كرسالة حب، رسالة من ربنا مستنيك تجهز نفسك أكتر علشان الباب اللي فاتح لك يفرح قلبك أكتر. في الكتاب المقدس ربنا وعدنا كذا مرة أنا هو الباب ومن يدخل مني يخلص ويدخل ويخرج ويلقى مرعى. ابقى متأكد ان الباب اللي ربنا فتحه ليك هو باب السلام والنجاح والفرح. مهمتك دلوقتي ما توقفش على الخبط، ما توقفش ان انت تخبط على ابواب السماء مهما زادت العقبات، مهما طال الانتظار. خليك واثق ان كل الابواب المقفولة في الاخر هتتفتح. شكرا لانك كنت معايا لحد هنا. اتمنى كلامي النهارده يديك امل جديد ويخليك تعيش بثقة اكبر. لو الفيديو لمسك بجد لازم تشارك مع الناس اللي بتحبهم، وسيب لي تعليق ايه الباب اللي نفسك ربنا يفتحه ليك، وان شاء الله نصلي مع بعض ونقول يا رب ربنا يباركك ويحقق لك كل خير. وافتكر دايما هو اللي بيفكر فيك وأبوابه دايما مفتوحة ليك. ربنا معايا ومعاكم ويفتح لنا كل أبواب الخير المغلقة. أمين يا رب، يفرح قلوبنا جميعا.